السلام عليكم ورحمة الله. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نشوفوا لي كومبوزون فيزيك داكتيف دايركتوري ADDS Active Directory Domain Services في إطار لي كور ديال ويندوز سيرفر 2012. دونك هاد التصنيف ديال لي كومبوزون فيزيك كومبوزون لوجيك داكتيف دايركتوري هذا كان تصنيف كنا كنسلطوا عليه الضوء بزاف في ايامات ويندوز 2003. من بعد في 2008 نقصت شويه، ما بقيناش كنهضروا بزاف على هذه حتى في لي كور اوفيسيال ديال مايكروسوفت. ابتداء من 2012 عاود رجع لهذا التصنيف، ولكن ما بقيناش يعني ما كنبوانتيوش بزاف فيه، يعني كندوزو عليه وكنذكروا اهم العناصر ديال لا ستركتور فيزيك واهم العناصر ديال لا ستركتور لوجيك. الموضوع ماشي تصنيف يعني مؤكد ابروفي، ماشي تصنيف اكاديميك. نقدروا نقولوا باللي هو تجميعه ديال لي زوبجي كنفصلوهم، تنقولوا كاين دي زوبجي فيزيك هما لي زوبجي اللي ملموسين محسوسين كتشوفهم، وكاين دي زوبجي اولا دي كومبوزون لوجيك، يعني شي حاجه اللي خصك غير تفهمها تخيلها تفهمها، شي حاجه اللي فيرتوال، يعني كاين شي حاجه ملموسه، ماشي شي حاجه اللي كتحس بها كتقيسها مثلا. دونك ولكن هي انتروداكسيون زوينه ومهمه لهاد لي كومبوزون، انك تمشي من بعد مثلا كنقولوا ان كومبوزون فيزيك بحال كونترولور دو دومين. هاد انتروداكسيون زوينه تهضر على الكونترولور دو دومين كبدايه، ومن بعد كيمشي كتوسع فيه بشكل جيد. دونك لي كومبوزون فيزيك غادي نذكروا هنايا 4 ديال لي كومبوزون فيزيك غنهضروا عليهم مزيان، ومن بعد في دي فيديو اخرين في دي شابيتر اخرين غادي نشوفوهم كل واحد غنتوسعوا فيه مزيان وغنعطيوه حقه. دونك لي زانفورماسيون نقراو هاد النقطه الاولى. لي زانفورماسيون relative à ADDS sont stockées dans un fichier unique sur le disque dur de chaque contrôleur de domaine. كاع المعلومات المتعلقه باكتيف دايركتوري كيكونوا مستوكين في واحد الفيشي وحيد متفرد في الديسك دير ديال كل كونترولور دو دومين. دونك لينا بغينا نمشي نشوفوا هذوك الفيشي علاش كيهضروا. غندخلوا لهنا للسي ويندوز، بما انه السيستم ديالي مانستالي في السي. ان تي دي اس، الدوسي ان تي دي اس ولا باز دو دوني هي ان تي دي اس. دونك لو فيشي اللي كنهضروا عليه هو لا باز دو دوني ان تي دي اس، فيها كاع لي زانفورماسيون غولاتيف لاكتيف دايركتوري. Donc, les informations sont stockées dans un unique fichier في الديسك ديال fichier unique في الديسك ديال كل كونترولور دو دومين. دونك كل كونترولور دو دومين باش نشوفوا شنو هي كونترولور دو دومين. كونترولور دو دومين التعريف البسيط ديالو كونتيان دي كوبي دو لا باز دو دوني ا دي دي اس. واخا هنا خصنا نصححوا هاد العباره، ماشي دي كوبي وانما ان كوبي. ياك كل كونترولور دو دومين، لان هنا هضروا على لي كونترولور دو دومين بشكل بالجمع، ولكن اجي نهضروا على كونترولور دو دومين واحد. ان كونترولور دو دومين واحد كونتيان ان كوبي، واحد لا كوبي من لا باز دو دوني ا دي دي اس. دونك باش نقولوا على كونترولور دو دومين كونترولور دو دومين خصو يكون كتوفر على واحد النسخه من هاد لا باز دو دوني ا دي دي اس، على نسخه من هاد لا باز دو دوني ا دي دي اس، لانه باش يقدر يعطيني معلومات على هذيك لا باز دو دوني. دونك ان كونترولور دو دومين بدايه شنو هو واحد السيرفر انستالينا فيه اكتيف دايركتوري كونفيغورينا فيه اكتيف دايركتوري، كيولي سميتو اكتيف دايركتوري كنترولور دو دومين، كيولي سميتو كنترولور دو دومين الا توفر على هذيك لا كوبي من لا باز دو دوني. دونك كنترولور دو دومين بهذا الشكل هذا خص تكون عنده كوبي من لا باز دو دوني. نقدروا نزيدوا واحد الكلمه ان لا باز دو دوني خصها تكون ليكتور اكريتور، يكون قادر يقرا منها ويكتب فيها ابورتي لها دي موديفيكاسيون. دونك كنترولور دو دومين نقدروا نقولوا هو المحور ديال هاد اكتيف دايركتوري كامل، اولا اهم عنصر في اكتيف دايركتوري، لانه الا ما كانش هو ما تمكن لك دير حتى شي حاجه. كيتوفر على كوبي من لا باز دوني اكتيف دايركتوري. الكومبوزون الاخر من لي كومبوزون فيزيك هو لو ماغازان دو دوني. التعريف ديالو فيشي سور شاك كونترولور دو دومين كي ستوك لي زانفورماسيون ا دي دي اس. وفي الحقيقه هنايا غير في اللغه الفرنسيه كنعقدوا شويه الامور. ماغازان دو دوني يعني كون لقيت هاد الكور بلونجلي كنت غادي تلقى فيه ان تي دي اس داتابيز ولا لا باز دو دوني ان تي دي اس. دونك المقصود هنايا بالماغازان دو دوني هو هاد لا باز دو دوني نفسها، هو هاد لا باز دو دوني نفسها ان تي دي اس. وفي التعريف ديالها كما كتشوفوا هنايا هو فيشي sur chaque contrôleur de domaine qui stocke les informations ADDS. دونك هنايا دوزنا جوج ديال العناصر. العنصر الاول هو الكونترولور دو دومين كيتوفر على اون كوبي من لا باز دو دوني ان تي دي اس. العنصر الثاني من لي كومبوزون فيزيك هو لا باز دو دوني ان تي دي اس نفسها. وشنو الدور ديالها؟ هي انها تستوكي دي زانفورماسيون على الا دي دي اس او على لي زوبجي ا دي دي اس كاملين. العنصر الثالث من لي كومبوزون فيزيك هو لو سيرفور دو كاتالوج جلوبال. هادو سيرفور دو كاتالوج جلوبال سي فو بلي
الدور ديالو هو انه يبيرجي لو كاتالوج جلوبال. دونك انا غنحتاجو نعرفو شنو هو كاتالوج جلوبال. لوكيل يعني هاد الكاتالوج جلوبال يتم كوبي بارسيال، هو نسخه جزئيه، ماشي نسخه تامه، ماشي نسخه كامله، بلو مود ليكتور سول، يعني نسخه جزئيه من لا باز دو دوني ان تي دي اس، تسمح بالقراءه فقط تو لي زوبجي دون لا فوري. واخا هنايا خصنا نعرفوا شنو هي فوري. فوري هو مجموعه من لي دومين كتربط بينهم واحد العلاقه ديال الثقه او العلاقه موثوقيه اللي هي ريلاسيون دابروباسيون. دونك ملي كتجمع واحد المجموعه ديال لي دومين بواحد الشكل منطقي تيعطوك فوري. دونك الدور ديال الكتالوج جلوبال هو انه يكون عنده معلومات مبسطه صغيره قليله على كاع لي زوبجي ديال لا فوري، ويكونوا فقط قابلين للقراءه فقط. يعني ما يمكنلكش تموديفي ان اوبجي من الكتالوج جلوبال. لي زوبجي كيتموديفياو فقط من لو كونترولور دو دومين. نعاود نقرا سي فو بلي. héberge لو كاتالوج جلوبال. لو كاتالوج جلوبال نفسه lequel est une copie partielle نسخة جزئية غير تامة غير كاملة en lecture seule de tous les objets de la forêt. يعني كاع لي زوبجي ديال لا فوري غادي يكونوا فيها. ان كاتالوج جلوبال الدور ديالو هو accélère les recherches d'objets susceptibles d'être stockés sur des contrôleurs de domaine d'un domaine différent de la forêt. Donc الدور ديالو، دونك حنا عرفنا شنو هو ان سيرفور دو كاتالوج جلوبال. هو اللي كيكون كيتوفر على الكتالوج جلوبال. وشنو هو الكتالوج جلوبال؟ هو نسخه مجزاه ولا جزئيه قابله للقراءه فقط ديال كاع لي زوبجي اللي كاينين في لا فوري. الدور ديالو هو انه يسرع البحث على لي زوبجي اللي ممكن يكونوا في دي كونترولور دو دومين ديال دي دومين ديفيرون، ماشي الدومين اللي انا فيه دابا. لان الدومين اللي انا فيه دابا الكونترولور دو دومين يقدر يعطيني كاع المعلومات، ماشي غير جزء من المعلومات، يعطيني المعلومات كاملين. ولكن الا كنت كنقلب على دي زوبجي خارج الدومين ديالي نورمالمون سافا بروندر دو طون. لذلك كنستعملوا كاتالوج جلوبال اللي كيكون عليه كيكون عنده معلومات مبسطه اللي كتسمح لي نقلب على دي زوبجي في الدومين كامل. دونك نقدروا دابا نكتبوا شي حاجه نقولوا باللي الكاتالوج جلوبال هو une كوبي ديال ان تي دي اس ديال الدومين ديالي زائد دي زانفورماسيون على كاع لي زوبجي اللي كاينين في لا فوري. دونك نعاود، لو كاتالوج جلوبال هو ان كوبي ديال لا باز دوني ان تي دي اس ديال الدومين اللي انا فيه، كوبي كامله، une كوبي توتال انتغرال زائد une كوبي بارسيال ديال كاع لي زوبجي اللي كاينين في لا فوري كامله قابلين للقراءه فقط. هادشي كلشي قابل للقراءه فقط. جو ريبيت سي فو بلي، هذه مهمه لانها ما مكتوباش هنايا. لو كاتالوج جلوبال هو يا ان كوبي ديال لا باز دوني ان تي دي اس ديال الدومين اللي انا فيه، كوبي كامله زائد ان كوبي بارسيال نسخه جزئيه على لي زانفورماسيون ديال كاع لي زوبجي اللي كاينين في لا فوري، يعني خارج الدومين ديالي. وهادشي كله قابل للقراءه فقط. ولاش كيصلح هادشي؟ باش يسهل عليا البحث على دي زوبجي اللي كاينين خارج الدومين ديالي. لانه الا مشيت نبدا نكونيكتي نكونتاكتي لي كونترولور دو دومين ديال لي دومين الاخرين سافا بروندر دي طون، وبالتالي غيضيع بزاف ديال الوقت في البحث على ان امبريمونت مثلا ولا ان دوسي بارطاجي ولا على ان جروب مثلا يونيفرسال ولا جلوبال. دونك الكاتالوج جلوبال كيتوفر على نسخه من باردون لو سيرفور دو كاتالوج جلوبال كيتوفر على نسخه من الكاتالوج جلوبال اللي هو كيتوفر على المعلومات على كاع لي زوبجي ديال لا فوري. دونك نقدروا نقولوا الكاتالوج جلوبال هو اللي كيعرف لا فوري كامله. نكملوا هذا لو كومبوزون الاخر اللي هو فيزيك ديال اكتيف دايركتوري، هو لو كونترولور دو دومين اون ليكتور سول ار او دي سي، ريد اون لي دومين كونترولر، ريد اون لي دومين كونترولر. هو سي ان دي سي، بما انه دي سي هنا مكتوبه، سي ان دومين كونترولر، سي ان كونترولور دو دومين، غير هو قابل للقراءه فقط. وهذا موضوع فيديو اخرى هو الكاتالوج جلوبال. الكاتالوج جلوبال غتلقاو فيديو اخر كيهضر على الكاتالوج جلوبال بشكل مفصل جدا، لانه موضوع مهم. هذا موضوع مهم جدا، وهذا كذلك موضوع مهم جدا. دونك غادي تلقاو ان فيديو كتهضر على الكاتالوج جلوبال بتوسع، غتلقاو ان فيديو كتهضر على الار او دي سي بتوسع. دونك سي اون انستالاسيون سبيسيال داكتيف دايركتوري دون اون فورم اون ليكتور سول. دونك هو انستالاسيون خاصه ديال اكتيف دايركتوري كتمكنك فقط من القراءه. Ils seront utilisés dans des filiales où la sécurité et l'assistance informatique sont souvent moins avancées que dans les centres d'affaires principaux. Donc كيتستعمل
في دي فيليال، في وكالات اولا في ديزاجونس اولا شي حاجه بحال هكا، مقرات اللي لا سيكوريتي فيهم والاسيستونس انفورماتيك ما عندهاش ديك الاهميه بحال في لي سونتر في المركز الرئيسي ديال الشركه مثلا. دونك هذا هو اللي كيتستعمل دونك كبدايه هنا، لاننا كنهضروا دابا على لي كومبوزون فيزيك ما كنتوسعوش فيهم. الار او دي سي خصك تعرفي مساله وحده، هو انه نسخه قابله للقراءه فقط من لا باز دوني ان تي دي اس. كيتستعمل في دي فيليال، في وكالات، في مراكز ديال الشركه اللي كتكون فيهم لا سيكوريتي اقل اهميه والاسيستونس ماشي اقل اهميه، مي ما متوفراش بالشكل الكافي. والاسيستونس انفورماتيك يعني غالبا ما يكونش عندك تما شي امبلويي، ما يكونش عندك تما شي انجينيور ولا تكنيسيان اللي مكلف بهذاك الكونترولور دو دومين. وبالتالي كتستعمل الار او دي سي لان لا سيكوريتي فيه هو اللي افونسي. دونك فين غادي تستعملو؟ غتستعملو في شي بلاصه اللي لا سيكوريتي اي فابل، ما يمكنلكش تضمن لا سيكوريتي. دونك نرجعو نختصروا سي بوبلي. لي كومبوزون فيزيك هما العناصر ديال اكتيف ديريكتوري اللي كتحس بهم كتلمسهم، كيبانوا ليك، كتعامل معاهم وهما تيبانوا بحالاش بحال كونترولور دو دومين، بحال لا باز دوني ان تي دي اس اللي هي ماغازين دو دوني، بحال لو سيرفور دو كاتالوج جلوبال، بحال لي كونترولور دو دومين او ليكتور سول. شفناهم باختصار، وتقريبا هادو كل واحد فيهم غادي يكون اوبجي ديال فيديو خاصه الكونترولور دو دومين. لا باز دوني ان تي دي اس فاش غادي نهضروا على لي بارتيسيون ديال لا باز دوني ان تي دي اس، والسيرفور دو كاتالوج جلوبال، والار او دي سي اللي هو هذا كنترولور دو دومين او ليكتور سول. دونك شكرا والسلام عليكم.